اهلا وسهلا بكم يا احلى واغلى متتبعات. وش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم ملاح، ان شاء الله كامل راكم متهنيين وبصحه جيدة. ما ننساش نرحب بالمشتركات اللي دخلوا عندي جدد، نقول لكم اهلا وسهلا بكم يا احلى واغلى متتبعات، شرفتوني ونورتوني في القناة. تنساوش تضغطوا على زر الجرس وتشتركوا في القناة هكذا باش يوصلكم كل جديد من فيديوهاتي. فيديو تاع نهار اليوم راح يكون تحويسه شابه هاجر مع الزوج في الثلج في جبال الشريعة. كما راكم تشوفوا الثلج للركبة ما شاء الله. صور حابين ياخذوا صور تذكارية، حابين الواحد يلعب شوية، يخرج من الدار هكذا ينحي على خاطره. بزاف ناس جابوا الولاد معاهم، عائلات جايين يلعبوا بالثلج، اللي يحب ينحي على خاطره مهما هو بارد الحال، بصح الواحد حب هكذا يلعب مع العائلة، مع الزوج، مع الأطفال. كاين اللي جاو مع شيخهم، العجايزهم، كاين اللي جاو غير سما غير الخاوة هكا مع بعضهم، حابين ينحيو على خاطرهم. هذه أجمل صور اللي حب يخبيها كذكرى. كما تعرفوا الثلج يجي مرة في الفال، حابين كما قلت لكم ناخذ صور تذكارية. هذه هي أجمل الصور، لعبنا وتصورنا، وهذه هي العقوبة لكل واحد. إن شاء الله تروحوا تنحيوا على خاطركم. وهذا هو فيديو تاع نهار اليوم، نتمنى ينال إعجابكم وتكون تحويسة هذه عجبتكم. نتلاقاو إن شاء الله في الفيديو ماجي بحول الله. مع السلامة، في أمان الله وحفظه، سلام.